ما تطول اسبوع، اسبوع ما تطول راح يصير بك شيء. والله صار لهم 4 سنين قالوا لي هاي الحكايه. لا لا، انا راح ادعي عليك اليوم. يلا، اللهم أيها الأمرد يا صاحب كلتا يديه يمين، يا طولك 60 ذراعا، أنزل عذابك على علاء المهدوي واقطع لسانه وزلزل الأرض. إيه، اشوفك يوم القيامه. زلزل الأرض. اشوفك ولك بنار جهنم ان شاء الله اللي وريني اياك. الأمر زلزل الأرض. ان شاء الله. لك دعاك مستجاب هذا، حتى الأرض زلزلت، الأرض ما استهزئ، استهزئ. زلزلت. اسال الله اني يوريني فيك يوم هالايام هاي، ها، واشوفك من شنو تشنط، موضوع عرضك ونفسك مفضوحه ان شاء الله بهالليله هذه. اسال الله سبحانه وتعالى يفضحك مثل ما دعيت على طعن في عرض الرسول. اسال الله ان الله يفضحك ويزلزلها تحت الجاه تحتك ان شاء الله. يا الله انك تاخذ بحق عائشه اليوم من هذا الرجل يا الله. يا الله، يا الله. شوف، باكر اسمع صوتك، باكر اديني اخبارك. سكر سكر، انا بدي اسكر من عندك. لا يا شيخ. ضاعتك وي كلب. لا يا شيخ، لا تروح شيخ. ولا كنت ابو البنات، انا اعرفك انت ابو البنات، والله العظيم. من قلبك. ربعك فضحوك بالفيديوهات، والله ربعك. قلبي يا شيخ، قلبي. شيخي شيخي شيخي، ارجوك شيخي شيخي، ارجوك اسحب الدعاء، اسحب اسحب الدعاء. قل له ايها الامرد علاء المهدوي اسحب الدعاء، راح اعتذر. اذا اعتذرت تسحب الدعاء؟ استهزئ استهزئ. اقبلوا العذر لو صادقا لو كاذبا، اقبلوا عذرا. تقبل عذر ولا تعتذر، انت والرسول، منك للرسول صلى الله عليه وسلم، روح. زين زين، يا الرسول يا الرسول من عندكم، الرسول الطاهر مطار لو الرسول يبول وقفه بالزباله؟ يا هو منهم. منك للرسول، روح روح، توكل على اي الله. ما يخالف، يا رسول اللي يبول وقفه بالزباله لو ما طاهر عندي مطار؟ حكي وياك، انا تضيع وقتك. سكر سكر، تنزلني، سكر وضع وجهك، حتى ضع وجهك تنزلني. شبت بسز، لا تتجاوز. قلت لك خرا، لا تتجاوز. كلب ابن كلب، سكر سكر. باعوا له باعوا اخلاقه، اخلاق اهل السنه والجماعه. عندي يا اخي، انت عندك اخلاق، انت واحد. هاي اخلاق اهل السنه والجماعه. بيتكم بالحياني، انا ترى بالبصره، انا بالبصره. اخليك يمك. اخليك هنا مربوط، اخليك مربوط هنا مثل الجحش، خليك مربوط مثل الجحش، ظل مربوط. خوش محتار بروحك شلون تنزل، زعل زعل، يروح يطلع وينزع. تعال. با تو برانم دمی، حاصل عمران دم است، باقی ایام رفت. بینم به فدای پر و بالای نگاری که همی بند مجاز است و حقیقت نه مجاز است، چه بگویم که چنین قصه دراز است.